السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة في الفيديو ده هنوريك التعديل الجديد اللي احنا عملناه، وهو تشغيل العربية بتاعتك برقم سري خاص بيك انت بس، والرقم السري ده انت اللي هتحطه. وعشان تفعل خاصية الرقم السري ديت لازم تدخل الرقم السري الصح بتاع العربية، ولازم يكون مفتاح العربية الصح هو اللي راكب فيها. يعني احنا دلوقتي لما شلنا المفتاح من العربية او المفتاح مش موجود، الخاصية دي مش هتتفعل، لان الرقم اللي احنا عاملينه 012-700 لما نيجي نحطه لازم العربية تدور 012-700 كده العربية مدارتش، لان انت لازم تحط المفتاح في العربية وتلفه عشان تفصل اللوك بتاع الدركسيون، وعشان توصل الفص بالايموبلايزر، والايموبلايزر يدي اشاره للكنترول ويعرف الكنترول ان المفتاح ده بتاع العربيه صح مظبوط وان العربيه تدور. كده هندخل الرقم السري بتاع العربيه 012-700. زي ما انتم شايفين كده العربيه دارت، مفيش فيها اي مشاكل. زي ما انتم شايفين كده ما بطلتش حتى ولا اي حاجه. لازم احنا بقى نبطلها. عندك طريقتين اللي انت تبطل بيهم العربيه، يا اما تقفل كده، يا اما تدورها، يا اما من النجمه او من الشباك زي ما احنا هنشوف دلوقتي. كده العربيه دارت، يا اما تدوس على زرار النجمه يا اما تدوس على زرار الشباك كده. مثلا لو انت عايز تفتح كونتاكت بس عشان تكشف اعطال او عشان تعمل اي حاجه، تجيبها على الدي او على التلاتة او على الاتنين او على الواحد او على الار، وبعد كده تروح كاتب الرقم السري بتاعك 012 اللي احنا عاملينه 700. زي ما انت شايف كده كونتاكت بس هو اللي فتح، لكن العربيه ما دارتش. عشان تدورها لازم تحطها على الان او لازم تحطها على البي. لو انت عايز تفصل الكونتاكت اللي انت عامله، يا اما تدوس على زرار النجمه يا اما تدوس على زرار الشباك او تلف المفتاح كده. كده احنا مثلا لو حطينا على الان وشغلنا الخاصيه وكتبنا الرقم السري بتاعنا 012-700، كده العربيه دارت، مفيش فيها اي مشاكل ومفيش اي تاثير خالص على الكنترول بتاع العربيه. طب نجرب كده ان احنا نحط المفتاح ونضرب اي رقم نشوف العربيه هتدور فعلا ولا لا. زي ما انتم شايفين كده مفيش اي تأثير خالص، او مفيش اي رياكشن خالص من اللي احنا بنعمله، لان الرقم اللي احنا بندخله غلط. لما ندخل 012-700 زي ما انتم شايفين كده العربية دارت. نبطلها ونكتب اي رقم تاني نشوف. زي ما انتم شايفين كده مفيش اي تأثير خالص، لان احنا لازم ندخل الرقم السري الخاص بيها، والتعديلات اللي احنا عاملينها دي مفيش فيها اي تأثير خالص على الكنترول بتاع العربية ولا فيها تأثير على الكهرباء بإذن الله. وشكرا لكم، وما تنساش تعمل سبسكرايب وشير للفيديو لو عجبك.